سلام الدراري، صافا بخير؟ كلشي مزيان؟ لاباس عليكم؟ في هاد الفيديو غادي نشوفو البيزكس ديال جيت هاب وديال جيت. جاوني بزاف طلبات على هاد القضيه، دونك كنعطيكم البيزكس ديال جيت هاب وتاع جيت اللي تقدروا تبداو به. دونك في لونتربريز الا كنتو عاد غتبداو، الا كنتو باقيين زيتوديون، دونك ماشي صعيب بزاف، ولكن مزيان الانسان يخصو يعرف ليه آه، باش يخدم اون ايكيب مع دونك لي كوليك ديالو. سو شنو جيت؟ جيت دونك بحال ان ديبو اللي كنحطو فيه ان بروجي اللي تيكونوا خدامين عليه بزاف ديال الناس، اون ايكيب. مثلا بحال دابا انا خدام على واحد الفيشي ا، داكوغ، زدت فيه باغ اكزومبل هاد الفيشي ا فيه 10 ديال لي لين ديال لو كود كمثال. انا زدت اللين 11، داكوغ، في البيسي تاعي. دونك باش هاد اللين رقم 11 يشوفوها لي كوليك ديالي في ليكيب اللي تا هما يكونوا خدامين على نفس الفيشي، خصني ندير واحد الكوميت. وهاد الكوميت كتهز هاد لا لين دو كود، كتهزها من الوركين اريا ولا من الوركين ماشين، جو سي با جونغ لا ماشين اللي خدامين بها، داكوغ، اللي خدام بها انا، وكتمشي دونك للريبو. دونك جميع لي كوليغ اللي خدامين معايا يقدروا يديروا واحد العمليه كنسميوها بول باش ياخدوا ديك دونك ديك لا ديرنيير فيرسيون من الفيشي. دونك هادشي غادي نشوفوه. دونك ما تخلعوش، ماشي شي حاجه صعيبه، غير حاجه دونك مع البراكتيس كتجي. اوكي، دونك انا غنعطيكم دابا هنا البيزكس باش تكونوا كوميم واجدين لهادشي. الدراري حطوا لي دي كومنت، عندكم دي كيسيون حطوهم، وديروا سبسكرايب بليز لاشين. اوكي، دونك اول حاجه غنديروها هي غنديروا داونلود ديال جيت. دونك الا ما كانش عندكم جيت في البيسي تاعكم تيليشارجيوه، و ابخي غنمشيو غادي نديرو جيت باش، غنخدمو بالجيت باش. دونك جيت باش دونك زوين بحال واحد التيرمينال، تياخد لي ميم كوموند ديال لينكس، دونك الي سامبا مزيان. ودونك من هنا كان لونسيو لو كوموند جيت. اي بون، شنو الفرق بين جيت و جيت هاب؟ دونك جيت نقدروا افيك جيت نقدروا نصاوبوا واحد ديبو اللي هو لوكال اللي في لا ماشين ديالنا، داكوغ. ولكن جيت هاب تيخلينا نقادو واحد الجيت ريبوزيتوري، دونك واحد ديبو جيت في ريموت ا ديستانس اونلاين، داكوغ، اللي بغيتو. اول حاجه غنبداو بها غادي باش نمشي لواحد الفيشي. دونك نتوما ديروا الفيشي اللي عجبكم، دونك ديروا زعما سيروا خدموا في الدايركتوري اللي عجباتكم. انا غنمشي غير بونبون. ls bon je suis où là? cd. Bon, je sais pas comment vraiment l'architecture ديال
لي فيشي في ويندوز. دونك الا بغيت نخدم هنا في التيليشارجمون يوتيوب. بون جو في غادي نحاول اكسيدي لهاد الدايركتوري. لا يمكن، علاش؟ اها. بون هنا جو بونس غندخل بحال هكا ابخي دونك سمحولي الدراري غندخل غير الدايركتوري اللي بغيت نخدم بها. سي تالونز يوتيوب. اوكي سو دونك هنا غادي نكريي بحال نكريي البروجي تاعنا غنسميه دونك غندير ام كادير دونك باش نكريي البروجي. دونك هادو سي دي كوموند لينكس. ام كادير غندير ماي بروجيكت. اوكي غندخلو ليه وهنا غادي نكريو باغ اكزومبل انا غنكريي دونك فايل غنسميه فايل دونك باستعمال تاتش. دونك حتى هي كوموند لينكس. دونك غندير تاتش فايل 2 فايل 3. داكوغ دونك كما كتشوفوا في هذا البروجي ديالنا عندنا 3 تاع لي فيشي. اوكي دونك هاد لي فيشي دابا راه كاينين غير في البيسي. دونك زعما ماشي كاينين في البيسي، كاينين ما كاينش شي فيرسيونين تاعهم. دونك جيت باقي ما تدخل دونك في هاد البروجي. دونك باش انيسياليزيو واحد ديبو ولا واحد ريبو جيت في البروجيكت تاعنا خصنا نديرو جيت init. اوكي دونك هنا عندنا كرينا ديبو لوكال ديال جيت في البيسي تاعنا في البروجي ديالنا. الا بغينا نعرفو ستاتيو ديال لي فيشي، شنو هو ستاتيو تاع لي فيشي غنعطيكم غنقول لكم. المهم غنديرو بعدا جيت ستاتوس. دونك تيعطينا 3 تاع لي فيشي بالحمر فايل 1 فايل 2 فايل 3، يعني ان هاد 3 تاع لي فيشي باقين في الوركين اريا. دونك في الوركين دونك في البلاصه اللي خدام فيها انا. داكوغ دونك في جيت عندنا 3 تاع لي اريا، 3 تاع البلايص. عندنا الوركين اريا وعندنا ستيجن اريا وعندنا ريبو او دونك البلاصه اللي كيمشيو فيها لي كوميت او ديبو او ريبو اللي بغيتو ريبوزيتوري ولا ديبو. دونك ملي تيكونوا الفيشي بالحمر تنديرو جيت ستاتوس وتيكونوا لي فيشي بالحمر، يعني انهم باقين في الوركين اريا. ملي تيوليو بالخضر راهم في ستيجن اريا. ومنين تيكون عندنا والو تتكون الوركين دايركتوري كلين، يعني ان يعني انه دونك داكشي دونك لي ميزاجو دونك ما كاينش شي حاجه. بون كنقول لكم هذه القضيه بالدارجه، يعني ان كلشي مزيان كلشي مكوميتي حتى حاجه ما، يعني ان الديبو ديالنا الي
il est à jour avec le working directory. Ok. Donc les fichiers, هاد 3 fichiers باش نديرهم le staging area خصنا نديرو git add file 1. دونك الى عاودنا درنا git statue غتلقاو هاد الفيشي بالخضر وهاد الدو فيشي الاخرين بالحمر. الفيشي بالخضر يعني انه مشى للستيجن اريا، و لي دو فيشي بالحمر تيقول لك انه باقين في الوركين اريا. دونك باش نديرو بليزيور فيشي اون ميم طون تنديرو git add point. الى عاودنا git status غنلقاو لي 3 فيشي بالخضر. كول. دونك دابا هاد لي فيشي خصنا نهزوهم ونحطوهم في الريبو جيت، في الجيت ريبوزيتوري في لو ديبو ديالنا. دونك باش نديرو هاد القضيه خصنا نديرو جيت كوميت موان ام وغنديرو add file 1 file 2 and file 3. دونك هنا شنو هو جيت كوميت؟ هو دابا هادوك لي الكوميت شنو هو؟ نورمالمون تدير اون موديفيكاسيون وكتبغي تحطها في السيرفور. دونك هنا عندنا سيرفور لوكال عندنا في البيسي تاعنا ديبو لوكال. دونك تنديرو ان كوميت، وفي الكوميت تدير واحد الكومونتير اللي هو هذا اد فايل 1 2 3 تقول فيه شنو هي الموديفيكاسيون اللي درتي باش تخلي واحد ليستوريك ديال لي كوميت، باش الا جا شي ديفلوبور اخر من بعد وشاف بغى بغى يرجع في ليستوريك ولا بغى يدير شي حاجه دونك كيلقى شنو بدلتي. اما الا كان ما كانش الكومونتير راه دونك غيكون انسان حزين بغى يحملك من الاخر داعيك. اي بون واحد القضيه اخرى تقدروا تسائلوا تقولوا علاش عندنا الوركين دايركتوري وعندنا ستيجين اريا وعندنا الديبو، علاش ما عندناش نيشان من الوركين دايركتوري للديبو؟ هاد القضيه انا باقي متاكدش المعلومه تاعي بزاف، ولكن خليو تنقلب عليها عاوتاني مزيان ونجي ناكدها لكم. علاش؟ حيت دونك في لي كومون دير في دي زوتي ولا كوم جيت قبل كان عندنا سي في اس و اس في ان، دونك عندنا نيشان من الوركين دايركتوري تنمشيو للديبو. دونك جيت منين جاو زادو هاد ستيجن اريا ما زادوش على والو، جو بونس غيكونوا زادو على شي حاجه. دونك من بعد نهضر لكم على هاد القضيه. دونك غنديرو الكوميت دونك كول. دونك دابا درنا جيت ستاتوس، دونك غيقول لك nothing to commit working 3 clean، دونك ما كاين ما يتزاد. اوكي دونك الا بغينا نشدو هاد البروجيكت اللي عندنا ونديرو ديبو بلوتو اون لين خصنا نخدمو بجيت هاب. دونك الا ما عندكمش الدراري جيت هاب غتمشيو وغادي تكريو واحد الاكونت جيت هاب. دونك راه فاسيل بحال تكري اكونت ديال فيسبوك عادي، وغتجي لهنا وغدير نيو. بون نقدروا نسميوه بنفس السميه. شنو سميتو؟ نسميو شي سميه اخرى اللي بغيتو. غنسمي انا ماي بروجيكت. اوكي اي نديرو create repository. كول. دونك هنا تعطيك اصلا كاع لي كوموند باش زعما تهز البروجي اللي عندك اون لوكال وتحطو هنا. دونك سوا
تقدر دير امبورت سوا دير بوش زعما من هاد الجيت باش. وي دونك حنا غنديرو بليتو هاد الاولانيه. اوكي non plutôt هاد الثانيه plutôt. Bon on s'en fout, je vais pas me concentrer sur ça. Non plutôt هاد الثانيه حيت حنا ديجا درنا هادشي، درنا git init درنا git commit vous voyez. بون المهم اش غنديرو غادي نهزو هاد الباث اللي تيتسمى اوريجين. دونك من بعد غنبقاو نكتبو اوريجين، مغاديش نبقاو نكتبو سميت تاع الباث كامله. اي دونك غنمشيو غنديرو git remote add origin و غنديرو كولي. دونك هنا بحال درنا واحد اللينك بين الريبو لوكال ديالنا و كومون دير و جيت هاب. دونك كول اي باش نهزو البروجي اللي عندنا اون لوكال ونحطوه في جيت هاب خصنا نديرو git push origin وغنكتبو ماستر هي هادي. ماستر هي لا برونش برينسيبال، دونك بحال الشجره. دونك لا برونش برينسيبال دونك اللي فيها البروجي، فيها البروجي زعما. انا نهضر لكم على لي برونش بعدا. المهم غنديرو دابا غنديرو ماستر git push origin master. دونك دابا الا مشينا لجيت هاب غنلقاو انه دونك نعاودو نديرو ماي بروجيكت غنلقاو ان فوايي دونك ها هما الفايل 1 فايل 2 الفايل 3 ديالنا ها هما اون لين وعندنا راهم في البرونش ماستر. اوكي غنرجعو دونك هاد دونك جيت و جيت هاب ماشي غير في لا كرياسيون ديال لي فيشي، حتى في الموديفيكاسيون. باغ اكزومبل الا عندنا ديجا الفيشي دونك كاين وبدلنا غير بدلنا فيه شي حاجه لداخل نفس القضيه. الحمد لله. دونك دابا كما قلت لكم حنا في البرونش ماستر. دونك نهضر لكم على البرونش. دونك غالبا ملي تكون خدام في شي ابليكاسيون دونك الفيرسيون لي كومون دير لي بلوتو برينسيبال ولا لي بلوتو في البرودكسيون داكوغ تتكون في البرونش ماستر. ومنين كنبغيو نديرو شي فيرسيون جديده في اللوجيسيال ولا في لابليكاسيون كنمشيو نخدموها في اون اوتر برونش. دونك كنكريو واحد لوتر برونش داكوغ و تنزيدو الموديفيكاسيون تاعنا. باغ اكزومبل كرييت واحد نوفيل برونش غيكون فيها هاد نوفيل برونش غيكون فيها فايل 1 فايل 2 فايل 3 داكوغ. وعاد غنزيدو داكشي ديالنا حنا. دونك البرونش جديده فرضو غنزيدو فيها فايل 4 و فايل 5. دونك البرونش جديده غتكون فيها فايل 1 فايل 2 فايل 3 فايل 4 فايل 5. وفي الماستر غيبقاو عندنا غير هاد 3 تاع لي فيشي. دونك باش ما نقيسوش الفيرسيون باغ اكزومبل لي برودكسيون باش يوقع شي مشكل تبقى الفيرسيون اللي مقاده نقيه. اوكي سو دونك هنا كيفاش نكريو برونش جديده. غنديرو git check out dash b وغنديرو البرونش نسميوها نوفيل برونش داكوغ.
اوكي دونك سي بون دونك كرينا واحد لا نوفيل برونش ومشينا ليها دونك درنا واحد تشيك اوت دونك كيما كتلاحظوا هنا ولينا خدامين في نوفيل برونش مبقيناش خدامين في الماستر اوكي دونك باغ اكزومبل في هاد نوفيل برونش غنزيدو فيها دي موديفيكاسيون نعطيكم واحد المثال اخر كاع بعض المرات تيكون هاد البروجي اللي عندنا هنا هاد البروجي اللي عندنا هنا تيكون تاع شي واحد اخر شي اوبن سورس دونك انت بغيتي ملي كتبغي تزيد شي موديفيكاسيون على هاد الاوبن سورس كتهزو من تهز البرونش ماستر وكتكري برونش جديده عندك في الوركين دايركتوري تاعك كتخدم فيه هذاك الشيء اللي بغيتي ومن بعد كتشد ديك لا برونش تاعك وكتلوحها لجيت هاب دونك كتلوحها اون لين وعاد خونا مول لابليكاسيون كيشوفها الا عجباتو الا عجبو الكود تاعك وبان ليه داكشي مفيد اللي درتي تيستي على الاوبن سورس ولا لابليكاسيون تاعك كيدير واحد تسمى واحد القضيه اسمها ميرج تيدير واحد الفيوزيون اوكي بون حنا غنوصلوا ليها دونك هنا دونك هنا غنديرو مثال غنزيدو فايل اخر غنسميوه 4 وغنديرو 5 اوكي دونك دابا الا مشينا غير في اللوكال مشينا غير في اللوكال وجينا وي اون اي ديجا في بون الفيشي الدايركتوري هي هادي اوكي دونك كيما لاحظتوا عندي هنا 4 و5 الفايل 4 والفايل 5 اللي عاد كرييتهم هنا ولكن راني هنا في النوفيل برونش غتلاحظوا الا درت دونك انا الا مشيت للبرونش ماستر في البيسي تاعي غيبقاو يوليو عندي غير هاد 3 فايل يعني في الوركن دايركتوري دونك يولي عندي غير 3 فايل هانتوما لاحظتوا غندير git check out master دونك راني في الماستر دونك غنجي لهنا غندير واحد ريفريش نورمالمون علاش switch to branch attendez غندير git status get status دونك عطينا 4 و5 اللي باقي ما تكوميتاو اوكي دونك بعدا غنرجع ل nouvelle branche غندير git add point git commit -m وغندير 4 5 اوكي دونك هادشي درتو اصلا في الماستر سمحوا لي الدراري دابا تلفت مي بون غندير واحد git check out دونك سميناها كوا نوفيل برونش سميتها قبيله
دونك هانتوما كيما لاحظتوا معايا دابا، شي واش تبعتو معايا ولا تبعتوش معايا. دابا في نوفيل برونش، حنا في نوفيل برونش عندنا فايل 1 فايل 2 فايل 3. اوكي، ولا درنا تشيك اوت الماستر، عندنا فايل 1 فايل 2 فايل 3 فايل 4 فايل 5. اوكي، غنرجعو عاوتاني للبرانش نوفيل برانش. هنا غنديرو واحد تاتش وغنديرو فايل 6. داكوغ، غنديرو git add بوان وغنديرو الكوميت git commit -m add file 6. اوكي، دونك هنا عندنا فايل 1 فايل 2 فايل 3 فايل 6. الى مشينا للماستر اش غنلقاو فيها؟ اوكي، شتيتو معايا البلان دابا. دونك لي موديفيكاسيون اللي درناهم على البرونش ما كيمشيوش للماستر، مي جي لامبرسيون قبيله درت واحد الموديفيكاسيون على البرونش. درت موديفيكاسيون على النوفيل برونش، ولكن درت الكوميت على درت الكوميت على الماستر. دونك مشى حط ليا كلشي في الماستر. بون، نديرو واحد القضيه كاع اخرى، حنا غنعاودو هادشي كامل، ما كاين لا مونتاج لا والو، غنعاودو هادشي كامل وغتشدو معايا كلشي من الاول باش انا فهمت البلان. المهم فهمت شنو اللي كاين. المهم خفت لا تكونوا نتوما تلفتو دونك في هاد الفيراج. دونك غنعاود البلان وغتشدو معايا. دونك هنا نمشيو للماستر. دونك غنحيد 4 غنحيد 5 نسوبريميهم. داكوغ، وغنمشي للنوفيل برانش وغنحيد منها 6. داكوغ، دونك هاد الساعة راه حنا كيف ما الأول عندنا الماستر فيه فايل 1 فايل 2 فايل 3 وكرينا واحد البرونش. دونك غنكريو برونش غتحتفظ بنفس لي فيشي اللي كاينين هما فايل 1 فايل 2 فايل 3. غنجيو لهنا في نوفيل برونش وغنديرو واحد تاتش الفايل 4. كرينا فايل 4 وغنديرو تاتش الفايل 5. اوكي، دابا حنا في نوفيل برونش. دونك غنديرو git add باش نحطوهم في staging area وغنديرو git commit باش نحطوهم في الريبو وغنسميوها دونك add file 4 و file 5. كول، دونك حنا في نوفيل برونش. دونك سي بيان. دابا خصنا نمشيو نرجعو للماستر. دونك نورمالمون خصنا نرجعو للماستر، خصنا نلقاو عندنا فايل 1 فايل 2 فايل 3. دونك git check out master. دونك غنلقاو عندنا فايل 1 فايل 2 فايل 3 وهذاك الفايل 4 والفايل 5 باقيين حيت بقى بون بقى محتفظ بهم واخا سوبريميتو. اوكي، دونك مكاينش لعيبه باش نحيدوهم. غنديرو واحد القضيه اخرى. المهم قضيه اخرى حتى هي مزيانه نزيدوها. مزيان اللي وقع لنا هذا المشكل.
دونك تنكتشفوا حوايج جداد. هنا اش غنديرو؟ غادي اش غندير؟ غادي غندير واحد ديليت البرانش اللي درناها. دونك غندير git checkout داش دي وغادي ندير نوفيل برانش. c'était dash d normalement. Get checkout. Si c'est moins d. Donc delete. Create a branch. Bon, delete branch git. Bon, غادي git branch. Okay. If you are sure you want to delete it, run git branch. سي بون، مشات نوفيل برانش. دونك غنرجعو لهنا وغنديرو رحنا في الماستر عندنا 5 تاع لي فايل تاعنا. دونك غادي نمشيو عاوتاني نكرييو برانش جديده اللي هي غنسميوها نيو بي ار. اوكي. اوكي دونك هنا غادي نديرو واحد تاتش الفايل جديد اللي غنسميوه تاتش فايل 6 تاتش فايل 7 وغندير git add و git commit -m وغنديرو الكومنتير تاعنا add file 6 file 7. اوكي دونك هادشي عندنا في البرانش. دابا عندنا فيها من فايل 1 حتى لفايل 7. دونك الا مشينا للماستر خص تكون عندنا من فايل 1 ل 5. اوكي دونك غنديرو git checkout master. بون لاحظتوا هنا في الماستر عندنا 1 2 3 4 5 وما عندناش 6 و 7. او في نيو بي ار عندنا 7 تاع لي فايل. اوكي كول. جوبونس راكم شادين معايا الدراري. دونك مزيان اللي وقع لنا هاد سوء الفهم، داك الغلط اللي درتو قبيله مزيان باش شفتو حوايج جداد. دونك الا ما وحلتوش في الكرياسيون ديال هادشي مره وجوج راكم ما كتعلموا والو. خاص الانسان يوقعوا له المشاكل باش يتعلم الحوايج جداد. اوكي دونك غادي نمشيو لهنا. اش غنديرو دابا؟ غادي نكريو واحد نوفيل برانش في الجيت هاب دونك اونلاين.
دونك باش نديرو هاد القضيه دونك عندنا كوموند غنسميوها git وغنديرو push origin وغنديرو new br. دونك git غيدير واحد البوش زعما غيهز داكشي من الورك من ديبو لوكال اللي عندنا وغنهزو غادي نلوحو الاوريجين هو ان الياس اللينك اللي درناه قبيله تاع هاد الديبو اون لين وغادي انت يحط فيه هاد البرونش الجديده اللي سميتها نيو بي ار. كول. دونك هنا الى جينا انتم لاحظتوا دونك دونك عندنا برونش جديده هي هادي. تسنى نديرو بحال هكا. دونك هي هادي البرونش جديده نقدروا نمشيو ليها. دونك كيما لاحظتوا فيها 1 2 3 4 1 2 3 دونك فيها 4 5. مي لاحظتوا هنا في الماستر عندنا غير 1 2 3. علاش؟ حيت باقي دونك بغا نجيو لهنا وغنديرو git checkout master. دونك عندنا اش عندنا 1 2 3 4 5 هذا هو الديبو لوكال تاعنا. ولكن هنا عندنا غير 3. علاش؟ حيت باقي ما درناش بوش. دونك باش نديرو بوش غنديرو دونك نفس القضيه غنديرو git push origin master. دونك نديرو ريفريش. دونك احنا عندنا هنا نفس داكشي اللي عندنا في اللوكال عندنا في اونلاين. ونفس القضيه بالنسبه للبرونش. دونك غادي نفرضوا ان البرونش هي ديك البرونش اللي خدمنا فيها البروجي وما الى ذلك وبغينا دابا نعوضو كومون دير نعوضو الفيرسيون برينسيبال ديال اللوجيسيال ديالنا داكشي اللي خدمناه جديد في البرونش. دونك اش غنديرو واحد الميرج. دونك الماستر غادي نميرجيوها مع النوفيل برونش تاعنا. دونك كيما دونك نعطيكم بلا شيبا نعطيكم مثال. شيبا غنديرو برانشين جيت. دونك غنديرو هاد القضيه لا درنا دي زيماج. دونك هادو هما لي برونش. داكوغ. دونك هذا هو الماستر. هادي باغ اكزومبل البرونش الاولانيه وهادي البرونش الثانيه اللي خدمنا فيها حوايج اخرين. غنديرو باغ اكزومبل ميرج. دونك هذا هو الماستر. داكوغ. وهذه هي البرونش. وهنا غنديرو لها الميرج. غادي نجمعوها مع هذه وغتولي توا فوي نيو ميرج كوميت. اوكي. بون هادو دي بلوتو دي كومون دير دي تروك ان بو افونسي في جيت غادي نشوفوهم من بعد. المهم اليوم هو تعلموا البيزكس، تعلموا كيفاش تخدموا في اللوكال كومون دير في الوركين دايركتوري مع كيفاش ديروا دي كوميت. داكوغ. اما هادشي ديال الميرج و كومون دير و لي برونش وداكشي دونك حوايج غتعلموا لهم مع الوقت. ولكن اول حاجه الانسان يشد غير دونك هاد لي بيزكس. اوكي. دونك الا شديتو البيزكس راه عندكم واحد 70 حتى 60 ولا 80% راكم غتقدروا تخدموا بهادشي في لونتربريز من النهار الاول. دونك باش نديرو الميرج غنجيو لهنا غنديرو compare and pull request. نقدروا نحطو ان كومونتير هنا
غنديرو create pull request. اوكي او دونك باغ اكزومبل قلت لكم قبيله، قلت لكم بحال نقولوا هاد البروجي تاع شي واحد اخر، وانا درت داك البرونش وحطيتها وغندير داك الكرييت بول ريكويست. دابا داك مول لابليكاسيون هو اللي غيجي وغادي يشوف، غيضرب طليله على هنا، غيشوف كومون دير، شوف شنو كاين. باغ اكزومبل غيشوفني اني زدت هاد الخدمه ودرت ليه بول ريكويست، دونك هو غيشوف هادشي يقول واه مزيان، ولكن 5 6 7 وي اوكي، وغيدير ميرج بول ريكويست وغيدير كونفيرم ميرج اي سي كول. اي دونك هنا غنجيو الماستر غتلقاو فيها 1 2 3 4 5 6، وكما عندنا تلقى عندنا الماستر ونيو بي ار، تلقاو كلهم بجوجهم بحال بحال. دونك ما بقات فائده لا برونش، دونك احسن حاجه اش غنديرو هي نطيرو لا برونش، حيت ما بقى عندنا ما نديرو بها. دونك غنديرو ديليت. اوكي، ولكن باقي مشكل الاخراني هو انه الماستر، دونك البرونش ماستر اللي عندنا هنا بلوتو ماشي بحال البرونش الماستر اللي عندنا في الديبو لوكال. تلاحظوا هاد القضيه نتوما، لاحظتوا عندنا 1 2 3 4 5، هنا عندنا حتى 7. دونك شنو خصنا نديرو؟ خصنا نديرو جيت بول. دونك هاد القضيه كنديروها غالبا باغ اكزومبل تجي نتا في الصباح باغي تخدم على شي حاجه في البروجي تاعك ولا في ليكيب، دونك قبل ما دونك تيكون باغ اكزومبل صاحبك خدم في هذا الفيشي اللي غتخدم فيه انت اليوم، تكون خدم فيه هو البارح وزاد فيه شي حوايج، دونك كدير واحد الجيت بول باش تمشي تاخذ اخر لي موديفيكاسيون اللي دار هو ويتحطوا في الفيشي اللي عندك، عاد انت تخدم عليه، ماشي تخدم عليه تكون ديك الفيرسيون ديال الفيشي اللي عندك تاع البروجي ماشي هي الفيرسيون فينال ديال البروجي. داكور، دونك غالبا الا درتي هاد القضيه خدمتي على البروجي قبل ما دير بول وكان شي واحد اخر جا خدم قبل منك على البروجي، دونك تيوقعوا دي كونفلي. علاش مزيان الانسان خصو يدير جيت بول اوريجين ماستر. داكور، اوكي هانتوما كيما شفنا جاب الفايل 6 والفايل 7 غيوليو عندنا هنا. Vous voyez 1 2 3 4 5 6 7 كول. دونك عندنا كلشي مزيان، وتا هنا نقدروا نحيدو ديك البرانش اللي كانت زايده اللي خدمنا بها قبيله، نديرو ليها جيت برانش موان دي نيو بي ار كول. دونك مشات لينا حيدنا لها حتى هي. ودونك اخر حاجه بغيت نزيدكم، تقدروا ديروا جيت لوغ باش تشوفوا لي كومون دير، تشوفوا ليستوريك تاع لي كوميت اللي درنا الاخرين. دونك باش يبان ليك الا باغ اكزومبل تشوف دونك تشوف ليستوريك ديال لي كوميت، تقدر تشوف حتى هنا في هادشي اون لوكال لي كومون دير في الجيت هاب، تقدر تشوفهم هنا فين يس فين بوتان فين هي. دونك عندنا هنا vous voyez. دونك هنا درت كوميت زدت فايل 1 2 3، هنا زدت فايل 4 5، هنا درت 6 7، وهنا درنا كومون دير درنا الميرج بول. اوكي سوا الدراري، عجبكم الكونتنت حطوا لي لايك
وكومونتير. فريمون الميتشي ديال البروف ماشي ساهله. علاش؟ حيت تبقى تغوت، كتبقى تحس براسك بحال كنتي كتغني، بحال كنتي ترني على الغنى. كتحس عندك هاد الديافاغرام واش كيسميوه، بحال يعني انا المغنيين تيخدموا تما تيغنى. بوتان لا تهرس لي السنه. صافا الدراري، كومونتيو لايكيو وديروا سبسكرايب، ولا عندكم دي كيسيون حطوهم ليا غنجاوب عليهم. شور تهلاو الدراري وبيس.